لك مزاجي لساته مثل ما هو. أنا سبق وقلت لك هالشي. الله ييسر لك يا فريحة خانم. شكرا، يعطيك العافية. حتى شوفير فريحة عم يهرب. أنا برأيي ما شوفيرة، بلكي مرافقة. ايه بلكي البنت تضايقت من اللي عم يركضوا وراها، مو هيك؟ هندا سدي بوزك. شو صار؟ وليش استغربتي؟ كنتي عم تحكي معي بهي الطريقة بس لأني سمحت لك، بس أنا ما عاد اسمح لك من بعد هلأ. شو معنى هالحكي؟ هيك معناته الحكي. أمير، أنت ملاحظ أنك عم تحكي معي مو هيك؟ وأنت مين يعني بالله؟ شو هاد؟ كل تصرفاتك ما في غير أنا عملت وأنا حكيت. كنت عم بسكت بس مشان ما أجرح مشاعرك. أمير خلص بكفي؟ ما بكفي، ولازم تعرف إنه مثل ما هي عم تجرح غيرها رح تنجرح. كل واحد عم بيصرخ قد ما بيقدر مو هيك؟ هي بتجرحك وأنت بتجرحني. امشي نيلاي.